هلا هلا يا أصدقاء، شلونكم؟ تعالوا أخذكم جولة بيومي البسيط المتواضع وبهذا الجو الحلو. ريوق هذا اليوم شكله كلش كلش حلو. اليوم اعتنيت بالريوق. هسه كملت تبديل وراح اروح للجامعة. الجو يجنن. اجيت اجيب اليوم شمسيتي بس قريت بالانواء الجوية انه ما راح تمطر. صعدت بالباص حتى اروح للجامعة وبقيت اراجع شوية بالطريق، وبعدين صعدت بباص ثاني حتى اروح للكلية مالتي. الحياة مليئة بالباصات. هسه لحد الآن الجو محافظ على جماله. هنا راح اتركض للمحاضرة حتى خفت تطردني. وصلت لكليتي، طلعت ملازمي. طبعا هاي الملازم كلها اليوم عندنا تحضير بيها. كملنا محاضرات واخيرا جيت شوية نفتر بالجامعة والجو خرب للأسف، طلعت الشمس. وهذا فيديو لل outfit كامل، شنو رأيكم بيه؟ كلش مريح وحبيته. بعد شوي راح انزلكم صور على انستغرام. قعدت شوية انتظر صديقاتي يكملون تصوير. هاي حافظة المي مالتي كلش cute. هسه كملنا تصوير واخيرا راح نروح ناكل. وتغدينا فلافل وكملنا ورحنا للبيت وهيجي خلص هذا اليوم. bye bye.